السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا راهب أبو غضب ويا البارت الخامس والعشرين. هناك راهب حضر الجفن مالتك يا جواد. والله ننبش نبش لو تشهد السابع عرض هم طلعك. لا ذاك بسرعة سد راهب بدون لا سؤال وجواب. ما حس غير جوني من شعري قربني من وجهه تحس راح ينفجر من العصبية. راهب لابته مو لا بعيوني غرغرت بالدموع لازم راسي وعدت بشعري أحس أتقطع بيدي. قلت له والله ما أعرفه انطيني مجال أفهمك. للأسف فقد إيدي لازم شعري والإيد الثانية نزل على وجهي راجديات. رفعت راسي ضربها نزلته. رجع ضربني على خدي وكل ضربة أحس راسي ينفتح من الهبطة على ساعة أوقع. راهب أحكي منه هذا. لا أتنفس جوا نفسي أختنق من الخوف. قلت له والله ما أعرفه كنت أريد أحكي لك. راهب والله لن على أبوش يا أبو اليوم فكرت بي آخذ لي وحدة بدون أخلاق. لابا على صوت صياحة انفضحت وكلها اجت تركض كان ما يشوف قدامه غيري أنا وبس. أمه اجت تركض المرة مخترعة وخايفة جرنين منها. لزم إيدي لزم إيدي انتبه وسحني ورا ظهره ويمنعها توصلني. كنت بيده مثل خرقة بس أشوفهم ما أسمعهم أحس أصواتهم بعيدة. كنت أدافع عن نفسي بس ما يسمعني ولا أنطاني فرصة أحكي أحلام. والله الله ياخذ شو مسوي يا معزاية من إجيتي ما جبت غير المصايب وياك. زهرة أبوها منو راح تهجم بيتنا الله لا ينطيك. أم أحلام ملجن بس جن خليني نفتهم. راهب أطل عن لا أحرقها ومحمد طلعان. لا صار عندي حق خفقان أحس قلبي على 7 دقات يريد يطلع من حلقي مثل الحرارة تطلع من إذني وصدري أحترق. مديت يدي أفرك بصدري رجع علي دفعني ووقعت على أطراف الشرباية. ما كنت متوقع راح يدفعني والشرباية بيها مربعات حديد. صار أصبع إيدي بين المربعات دبيت ثقل جسمي كله على إصبعي حسيته طق ندري انكسر بس ما يأذيني. أنا خوف أكبر من الوجع. صرت لو يذبحني هم من الرهبة ما أحس بشي. دفع أمه وخواته طلعهم برا قفل الباب ورجع. أم أحلام ولك يما على بختك خليني أفهم السالفة. استهدوا بالرحمن. راها بحشولك منو هذا رفضتيني أمس الخاطرة. لا إنساني معقود أريد أجاوب ما يطلع صوتي. هزيت راسي بمعنى لا. أول مرة أشوفها بهاي الحالة. راهب أدري تكرهيني أدري أذيتك بس مو طعنيني هالطعنة هاي ولك حقيبة حتى كنت ناوي أفتح صفحة جديدة وياك ونعوف الحقد ونعوف كل شي تالي. طلعتي ساقطة نفس أبوك بالتلكيل. لابا نزع حزامه وصابه يجلدني بيه. العجيب لا صرخت ولا صحت من مد جوا إيده هو بدون محمل يضرب. أخذتني الرجفة وغمضت أسمع بس صوت طلع الحزام على جلدي. حسيت بروحي جاي أنازع وهاي اللحظات الأخيرة متمددة على صفحتي جهة وجهي صاير للجهة الواقف بيها. رديت بس يتوقف وينتبه لحالتي. لساني ثقل. رفعت وجهي على الكيف وبدل ما تجي ضربة الحزام على جسمي اجت على وجهي من جهة الحديدة. بعدها كل شي ما دريت. رحت بظلام دامس أسمع صريخ وهوسة بس ما جاي أفرزن الأصوات. كل اللي أعرفه أنا ميتة وصرت أسمعهم بس ما أشوفهم. بعد فترة حسيت ببرودة على وجهي كفيلة تسحبني من الظلمة اللي جنت بيها. فتحت عيني بثقل وشهقت مثل كان غرقان. وطلعوا آخر لحظة ركزت بالوجوه أنا بحضن الحجية قاعدة وبالقاع مخليتني وبحضنها وذب ماي بارد على وجهي. دريت وجهي وبوعت لي قاعدة بالقاع. لزم راسه بين ايديه يباوع لي بحقد وكره. يمكن لو ما أمه كان هسه ميتة. راح بحكي ولك منو هذا. أم أحلام كافي ولك يمه كافي شفت تهمت منها أنت. لابا لزمت بثوبها حيل صار وجهي بصدرها. ضميت روحي خايفة يرجع يضربني. حلقي ما أقدر أفتحه ولساني ما ينطق حرف يرجف. نهض من مكانه وقف قدامي. راهب حق من نزل القرآن على محمد ما عوفش إذا ما تحجين منو هذا الصاغر. وإذا ما أذبحكم اثنينكم ما أتسمى راهب. أم أحلام بسك يما بسك. أنا أدري المف... المتهم يبقى بريء منه لما تثبت أدانته. إذ جا غير أنت نقيب وشايف وعايف ومستوعب وادم. جا هي هيك شي قالوها.
راهب هذا عرضي. يما تعرفين شنو عرضي؟ يما يعني يم عرضي ما أفكر قدامك هسه غضب. الله راهب مو نقي. لا لا أباوع على شلون يفرفح ويضرب بيه على راسه، بيده على راسه. ومن رهبتي أتمنى أدخل بين ضلوع الحجية. أم أحلام استدعي برحمانك، ترى كل شي ما مفتهمين. لا بلحظة جابني من حضن أمه، حتى هي شقت ما متوقع حركته. طلع من الغرفة وأنا ساعة أخطي خطوة وأنا واقفة، وساعة يسحلني بالقاع. ما أدري شلون نزلت الدرج سحل. كلهن نزلن ورايا ما سمعت بس الحجية تصيح وتلطم، وخواته يصيحن ربيها من جديد. شمرني جوا الدرج، لميت رجلي وأنا بعش أريد أدافع عن نفسي، بس ماكو قوة ولا حيل ولا حتى لسان يحكي. زمخ بريحانة قالها انطيني شالك. نزعت شالها انطتها خالها، وهي هم ترجف. قعد قدام ركبه ونص، جاب يدي اثنين ربطهن بطرف الشال، وضبط الشدة على ايدي حيل. لزم الطرف الثاني ربطه بحديد المحجر مال الدرج. ما ذبحني غير حجايته. من التفت إلهم وقال لهم: راهب هاي تبقى مربوطة مثل الكلب هنا، اللي يروح ويرجع أريده يتفل عليها. لارا ايديا مرفوعة للمحجر ومخلي راسي بينهن. تمنيت ميتة ولا هالموقف، دموعي تجري وناشق مثل الطفل. أريد بس واحد ينكسر خاطره علي ويخلصني. ماكو حتى الحجية قاعدة بعيد عني وتلطم على رجلي. أخافت منه ومن سمعت حلف يذبحني إذا وحدة فتحت الربطة مال إيديه. قاعد قدامي عزولية والبيت صمتة. إذا تذب الأبرة ينسمع صوتها، بس الحجية كل شوية ولطمت وبكت. وهو لا يمك ولا جنها أما يسمع تواسيلها. بقيت على قعدتي أكثر من ساعتين. انفتح الباب ودخل ضرغام. مشى من فتح عيونه. ضرغام هاي شكو. لا ما حد جوابه. تغرب مني حتى يحل ايده. زمخ بيه راهب عوفها. ضرغام بس خطية خالي مو هيج. لارا قعد يمي جريدي حلها. ادنيت لورا، شفته نهض بسرعة واجى على ضرغام. زنقه من ياخته وضربه راجلي. وقف متفاجئ ردة فعل خاله، بس ما حكى كلمة غير ضرغام. رحمة الوادية خالي. لارا اجت الحجية هي وفاطمة قومني، والحجية ما سكتت كل شوية وقالت: أم أحلام ولكم يمه نافخة علينا حية كل شوية وصارت طلابة. أحلام لا والله مو حية. من اجت بنت العام انهجم من البيت. لا أخذني للغرفة مال الحجية. أسحل بروحي سحل. دخلني وطلع قفل الباب من برا. ما أدري شنو صار ورايا، بس أسمع صوته كلب البيت. قلب البيت قلب. نزل دوسة ونص بالغلط والفشاء، وكل شوي يضرب الباب يريد يكسره. قعدت بالقاع لأمه رجلي يحتضن مثل السعفة. اختض مثل الساعة. ماكو شي ببالي غير ألوم روحي لأن ما حكيت له حتى ما يصير الصار هسه. انتبهت الأصبعي وامم صاير مش كبر. من شفته يلا حسيت بالوجع، بس الوجع مو طبيعي. أحس ايدي مقصوصة وبقيت لازمتها. أخاف أطخ الأصبع لأن وامم. الثنتين بالليل يلا هدى الصوت عياطة والكل سكتوا، بس ما هدى الألم. بقيت قاعدة وعض بيدي الثانية من الوجع. انفتح الباب فزيت عبالي هو، بس ارتاحت من شفت الحجية وفاطمة. دخلنا وغفلنا الباب من جوا. أول ما قعدت عمتي يمي خلت راسي بحضنها وبكيت من كل قلبي، بس حتى بكيتي بدون صوت. كانت خايفة ولا حتى خايفة يسمعني ويرجع يجلدني مرة ثانية. أم أحلام سودة بوجهي: يا عمه شو قعدي خلي أفهم منك السالفة، ترى أنا لسه مثل الأطرش بالسالفة. لا بقوة قعدت جسمي وجهي يونن من الألم، بس شنت لازم أحكيلهم. حكيت كل شي صار، وشلون موبايلي يخلص رصيد وشحن بدون ما أستخدمه، وشلون أسمع أحد يدخل للغرفة وأنا نايمة ومن أقعد ألقى الجهاز متغير مكانه. ختمتها بريحانة من أسمعها تحكي بصوت ناصب الحمام. مرات أشوفها تضم شي بين الملابس، ومرات بملابسها البستهن. كنت أحكي ولازمة إيدي ألم فظيع. فاجأتني ردة فعل فاطمة عرفتها والله. كنت حتى أنا شاكة، بس قلت بعدها طفلة يمكن أنا مشبهته، واستحيت أحكي خاف أمها تزعل. أم أحلام صخام الصخم وجهك أمل. كل هالمصايب من ورا زعطوطة خلت خالها يزين ما ذبح مرته. الله يكسر رقبتها بهالهلين.
أنا أريد أقوم أفهم السالفة اليوم، أهجم الحوش على راسها وراس أمها ما عرفت تربيها. فاطمة يما قعدي الصبح حقي أم هسه الوادم نامت. أم أحلام مليني عيني وأروح ضياع ما أنام إذا ما نبش السالفة اليوم قومي وياي. لارا أخذت فاطمة وطلعت. قمت على حيلي الكنتور الحجية بما انصدمت بوجهي من الخوف، ما حسيت بالوجع بس ما شفت اختبعت شفتي وارمة. بس أكثر شي عيني إجت الضربة عليها، البياض صاير أحمر من جمع بيئة الدم، وجوا عيني وارمة منفوخة من ضربة الحديدة. ما رجع غير ورا ساعة. بهذا الوقت انتهيت من الوجع، تمنيت أذبح روحي حتى أرتاح ما ينحمل. ما رجعت الحجية وفاطمة شافني الحجية ركضت صاحت الضرغام، جابت لي عباية وحجاب بس وأنا قاعدة ما أبي حيل أنهم. إجا ضرغام سندني من جهة وفاطمة من الجهة الثانية. عرفت منطيهم السويتش مال سيارته حتى ياخذوني للمستشفى. أخذوني الحجية وضرغام وفاطمة. خطية ما قبلت إلا تجي وياي، والطريق كله لازم إيدي من القوة الألم اللي عندي على الشخص اللي ما يثق بي واتهمني بدون ما يتفاهم وياي، عكس أمه وأخته مصدقات براءتي. وصلنا المستشفى، دخلنا للطوارئ. الدكتورة مشافتني شهقت وقالت ما أقدر أسوي أي شي إذا ما تقدم بلاغ، بينها متعرضة للتعنيف. بس أنا أريد أتخلص من الألم وهي تريد تفتح محضر. قعدت بالقاع ما أقدر أوقف بس دموعي تجري. نص ساعة وإحنا قاعدين وشف إيدي صار مثل النفاخة. سمع صوت عبالي هاي اللي بس من شفته دخل هو وقاسم، اتأكدت منه هو. ضرغام مبين زعلان من خاله من شافه دا وجهه هو راح يحكي ويا الدكتورة. طلع هويته وشوفها للدكتورة والشرطي، سكتوا وما حكوا شي. قامتني فاطمة وضرغام حاولوني القسم الأشعة. طلع كسر بالعظم. بعدها الدكتور قال لازم نجبر العظم بس بالبداية لازم نسحبه. طلع هو وياي وفاطمة. دخل هو وياي فاطمة. عمتي وضرغام ما خلوهم يدخلون. قعدت بس روحي أتلوب خايفة. الدكتور قعد قبالي راد يلزم ايدي ما خليته. الدكتور بابا مدي ايدك خلي اشوفها حتى ترتاحين من الوجع، بعدها أصبها إلك وانطيك مسكن حتى تنامين مرتاحة. لا الوجع ما الوجع غير راعي. أبا ولا يحكوا بهدوء وأنا أتمنى أقلب المستشفى بالصياح من الألم. راد يلزمها سحبتها خايفة ما حسيت غير وقف قدامي لزم إيدي حيل بحيث الدكتور مسيطر. جاب راسي حضنته وهو واقف. إيدي الثانية لازم طرف العباية حطتها بحلقي وأعض بيها. من لحظة جر الإصبع بدون وعي. صرخت أحس بالعوم ينجرح منها. أسمع الدكتور يقول عافية بالسباعي، خلصنا الجزء الأصعب ما أبغى شي. انتهيت بس عيوني تتحرك والعرق أخذني. بدأ يصب شف إيدي. كمل وانطاني مسكنات وضربوني. أبغى هم مسكن. دخل ضرغام قومني هو وفاطمة، وهو بقى منتظر ياخذ الوصفة من الدكتور. طلعت صار قاسم بوجه مبين يريد ينفجر بس نظراته نظرة عطف على حالتي. طلعنا من المستشفى. أخذ السويتش من ضرغام قال له روح ويا قاسم أنا راح أرجعهم. صعدت أنا وفاطمة من ورا. ما أقدر أبقى قاعدة. خليت راسي بحضنها والحجية قاعدة يمه ما حكى أبد بس بسرعة جنونية حتى أمه خافت. قالت له راح تقلبنا لا تمشي حيل. بس هو ولا كان يسمعها. وصلنا للبيت نزلنا وقف السيارة. قاسم احنا دخلنا هو ضل واقف. سمع الصوت ضربة ما عرف منو ضرب منو. طلع ضرغام يركض زمخ بيراهب حتى يدخل. رجع سأل سألته بيبي تشبيهكم. ضرغام قاسم نايم على صدره. خالي يتعاركون. لابا الحجي اختبعت رادت تطلع جبهة ضرغام. قال لها عوفيهم بيبي سالفة بينهم ما لنا دخل بيهم. بهاي اللحظة الحقد شلته بقلبي على راهب كفيل انه لو اشوفه سابح بدمه ما يهمني ولا يرث قلبي الا تركتهم. لو طبيت جوا قوة اشوف دربي المسكين اشتغل مفعولة. اريد بس انام مسك. دخلت غرفة الحجية جريت مخدة نمت بالقاع بدون فراش بس تغطيت بالعباية. ما حسيت على روحي غير قعدت على ألم قوي فزيت الشمس طالعة. قعدت شفت الحجية نايمة يمي وخرت البطانية مغطيني وأنا نايمة بس باقية بدون فراش. يمكن هون ما هو اللي قاعدني مشافني نايم. هاي ثوبي وأريد أشوف طبعات العزام خيارات خطوط خيوط خطوط زرق ومن يضرب بحديد. الحزام الضربة تصير أقوى فيصيب الجليد بنفسجي غامق. كفيت أبدأ أني كفيته
هم نفس الآثار، ما قدرت أنهض، أريد أشوف وجهي شلون صاير، لأن البارحة الورم مو كلش. إن تسندت بيدي الثانية وقمت. أول ما وقفت لزمتني دوخة، إن تجيت على الحائط. وصلت لمراية كان أشوف وجهي مقلوب قلاب، وعيني فد مرة دم وجواها أثر أزرق. كلش بسرعة بجيت، وهنا هذا حدي وياه أعوفه قبل لا ياخذ روحي. شنو ذنبي أتحمل كل هذا الظرف الخاطئ منه؟ بهاي اللحظة كل اللي جا ببالي انهزم منه، لو يصير شي يصير خليه يصير، المهم أخلص روحي. دورت على موبايل الحجية ما لقيته يمها. فتحت الباب وطلعت الساعة 7 تقريبا كلها نايمة. قوة مشيت متوجه للحمام أسحل بروحي على ساعة أوقع. روحت الدرج تذكرت الباحة من بطني. جريت حسا وطلعت بروحي. بعد وبعد شنو لازم أشوفا منك يا ظاهر. كمل الطريق للحمام وتفاجأت بوجود واقف قدامي وقرب إذن الباب. عيوني خفت، صارت مجرد شوفته ترعبني. رفع ايده بمعنى لا تحركين، والإيد الثانية رفعها الوجه سوالي حركة بصبعه هو مخلي على شفايفه بمعنى لا تحكين شي. عرفت جاي صنت للشخص الموجود داخل الحمام.